نايجل سامي اسمه اللي الثالث يا ربي نسيت. نايجل سامي اسمه الاخر نسيتو. فكريني فيه تعيشي مريم. قولي لهم ما تضحكوش على تاتا رومي. ليان. ليان نو ليان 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 ça peut être ليان. المهم ندير كيفك بالقاص. جيبوا القاص يلا بردوا قلوبكم. ليام ماشي ليام. يا لهوي ما اسمهوش قرص في باطل. لا قرص تاع الصح. كتفوتوا نستري نسيت تشالنج يخ عليا. نحب نصور الكود صغيره شفتو عادي انا تصوير وانت صغير. ايش كونطول شفتو انت صغيره حكم هكا الكاس اللي يقول لك حكم هكا الكاطو الزخون نوخ عشان قدنينا الناس اللي ما يطلع معايا كل القرف. I remember when قل لها نسرين. I lose mama. قل نسرين راك باش تعمل خبز. عامل انت وياي هاي. انا خليني نمشي. لا ارواح. Pourquoi t'as oublié mon prénom? Sorry, je m'excuse, j'ai oublié parce que ton nom il est trop beau, donc j'ai jamais entendu ton nom, c'est pour ça. Merci. Mais attends, mais pourquoi tu manges du citron? Je sais pas, j'ai envie de manger du citron. Il est bon. Okay. T'as déjà essayé de manger du citron? T'as pas essayé? Il était bébé, il se souvient pas, Olivier. Voilà. Vous allez bien? Toi aussi, très bien. Bonjour, tu vas bien? Oui. Ça va? T'as fait quoi aujourd'hui? J'ai dessiné. Dessiner et toute la journée? Il a fait sport. Non. T'as fait sport avec maman? Oui, j'ai compté. Il a compté. Avec quoi ça? Exactement. Il a beaucoup dessiné, il a regardé la télé, il jouait avec l'iPad. Passe la journée. Eh oui, c'est les vacances, C'est les vacances. Voilà. هيا من الميز بالحشمة. يحشم شوية هذاك يحشم. Samy, ça va? Oui. Ça va, tu vas bien? Oui, ça va. Concentré. Je me concentre. Dis-lui qu'est-ce que tu fais. Je fais du travail. Ah, bravo. Sur quoi? Hein? Attends, elle Et du codage informatique. لا يا اختي ما شاء الله عليهم ولادها ربي يحفظهم. عاقلين شوفوا نقول لكم ما تقدروش تهملوني ولادها ما شاء الله. Non, alhamdoulilah. Sinon, il a vu Toufik. Ah, il a vu quelqu'un بعت له قلوبة بزاف. وقال لي شكون هذا؟ توفيق. Merci. Comment t'as eu les midi couleurs cœur? Ah, mais quand tu tapes sur l'écran. Ben oui, il y a plein de couleurs ici, Snenorelo. Là, regarde, tu vas trouver plein de cœurs. Ils sont tous là, Hamlet. Tu vois, tous les cœurs. Ah. Envoie-lui des cœurs. Vas-y, on lui fait plein de cœurs. Voilà. C'est bon. Merci. On lui dit bonne soirée. On va te laisser avec les chers abonnés. Allez, bye bye. Bye. Nigel. Au revoir. Dodo pour nous. Ils vont dormir les enfants. Bonne nuit. Allez, merci. Allez, vas-y. Merci. Bonne soirée plutôt. Merci à vous demain. Ciao. يا حلي ما شاء الله ولدها يهبلوا. نسنوس وراكي. I remember when. ربيت قوم الخبز خلنا عشاء. ما شاء الله جزم ما شاء الله ولادها ما شاء الله شوفوا نحكي لهم نخم نضربهم بالعين. اسمعي كيف الكوزينة حتى راني في الكوزينة. راني نشوفك. اتوندي ماما ندير واحد الحاجة كي باس بارتو. على كوز واش دار لي؟ واش دار لك؟ وجد لاباس على الخبز وقال لي يلاه عجبني ودخلي طيب. فازي ياك خلاص عطيتك لا روسيت. بصح عجزت يا نسرين.
هيا غاولي الساعة راهي تدور. كاش كليتي قارص. قارص ما ناكلش انا القارص يا بنتي، حبيتي قاعد قلبي حنين. انا خلوني يبس قلبي يا اختي، خلاص حلوني هذه بزاف عليا. يا لطيف حنينه فوق اللازم. شكون؟ انايا. يا خدار هاي تخرطت عليكم وفاك خوا. سينو يلا واش راكي؟ وجدي مولات الشعر الصفر عندها شوارب تاع انجلينا جولي على الجيري. على بالكم هادي انجلينا جولي تاع الجزائر، حاشاكم واش تقدركم ما تزيدوش تكومباريوها مع انجلينا جولي تاع الصح. اتاسيو. يلا وجدي لي تروك. نعجن وجدي ولا معجون؟ كيفاش المعجون؟ شو معجون يوجد في العدس. شوفي الشطرة والسنة. واش ناكلو؟ طيب الخبز ما عجبكوش ناكلو، واش نتعشاو؟ اللي كان ندير في العدس شطرة نسي ندير في العدس وندير واحد الثوم. راح نضربوها بعين. والله غير ضربوني. اختي البرد غير تاع العدس. كيفاش؟ حط لك هاد البرد تاع العدس. هاد لابوزيسيون كيديروا الشغل. نعرفها. تبع حبيبي الكرم. واش راكي؟ واش درتي اليوم؟ احكي لنا حاجه. والله غير واش نقول لك، سي ان تي بو لا كورس ابري فان جو افيك صافي واحد 1h30 اللي دخلت. مسكينه نسيت نقولك الجاره. ومن بعد خرجت جي اوبليي، عاود خرجت جي اشتي دي ميديكامون باسكو رحت عند الدونتيست. هاي حقا واش درتي في سنانك؟ جو في ديفيتاليزي واحد لهنا اون دون مسكينه تكسرت. نحيتيها ولا مازال؟ مازال ان شاء الله ما نحيهاش، انا ما نحبش نحي. حبيت نحي لونير ويديروا لي اون كورون ولا حابه تنحيها وتبلاصي وحده. لا شتي نحيها يفون لا ديفيتاليزي، نحيو لها هذاك لونير ومن بعد نبلاصيو. فوالا. مو سي جيتي شي الدونتيست، ما نحبهمش لي دونتيست. عم بالكم بلي نورمالمون اوني اوبليجي خطره في الشهر، خطره في العام مينيموم نروح نديرو. فوالا انا صافي ان بتي مومون ما رحتش. هنا في الالمان لو كان تروحي خطره في العام تكبري يصراو لك مشاكل في سنانك يخلصوهم لك الدوله، مي لو كان ما تروحيش وكي تكبري يصرا لك بروبليم في سنانك يطيحوا ولا يتكسروا تخلصي كلشي من ذيبك. سيريو دوك انتيا تروحي سوفون؟ انا ما عنديش شحال ما رحت ملي كنت نسكن في تعطله ما كنتش رحت. باسكو بابا كان يموبليج انايا. عافاك انا واش بغيت ندير انفيزالاين باسكو عندي كالكو دون كي سون بوجي. بون Ouais, elles sont toutes bon, elles sont toutes dans un état catastrophique, mais عندي quelques-unes. حتى انا عندي هذه طالعه شويه mais ça me dérange pas trop. Depuis que j'ai eu ما تبانش mais avec le temps parce que انا quand j'étais plus jeune ما كانوش يتحركوا. une certaine période quand j'ai eu les deux dents هذوك les 4 de sagesse bien sûr. ما نحيتيهمش؟ non انا نحيتهم. ما نحيتهمش باسكو كبروا نورمال. انا نحيتهم ب4. مي وعلاش؟ قتلوني. voilà mais moi j'ai pas eu de problème. انا j'ai pas eu de problème. دعشي روحي وجدي ديجا السميد يلا. يا ودي حاضره واجده. وين راهي؟ هاي العجينه نقسمها برك ونحطها في السنيوه. واش راكي تستنى يرحم باباك؟ راني نقصر معاك. اش بيك؟ اما لا عزني طلعي برك ما تبهدلي فينا. ليني تعيشي. اسمعي قلت لك تقعدي فرماشه في الالمان. فرماشه في الالمان؟ فرنسا سي با دوني ولا غير سي با دوني. كيفاش نديرو خبزات صغار؟ نديرو ما يسالش طيبهم فوق الغاز. خبز فطير. ما نبدل خبز الكوش.
الكوشه سامحني مش نقول لك يلا هجري يلا هجري باسكو سافا تيجي وين عندك ولا خبز الطير باسكو سمعتو كي بديتو هو بدا يقول لك روحي عيطي لنسرين باش ما تبات جي كومبري ديريكتومون سا دو ايتر هذا. انا يا والله غلعبت لي خبز الكوشه وانا اللي ناكل في القرص وانا نص في الخبز. هاي ماشي كعوات وشو تعشاو؟ ها طيب الخبز لازمك بالزيت، راه تعرفي انه كيف بالزيت ولا كيفاش سي كوا كوم خبز كيما المحاجب. انا عجنت كيما عجينة المحاجب كيما مسلسنا وانا واسماء. ما تقوليش برك انا تقول لك المسمن براه وجدي براه ها هو يلا ستار يا الشاف نستعرف بك اقعد بالك كيفاش بالك. شوفوا نقول لكم عرسه هادي واحد الستوته ما تعرفش واش دير ليا طيب لي تحرج وخفرتك وتخليني جامي نسايا 2-3 جور شحال ضحكت. وانا كنت عندك زهر كانت واحد لا بروميس ومن بعد هذيك قلت له اسمع ما تنساش باسكو حبيتي حسبتي روحك شاطره. هي الله يستر برك ما تفتحيناش راني سكت. واش ندير اسمعي استنى ما فهمنيش اذا هذا خبز فراغ ولا خبز مايسه. هذا تشد الزيت وتعجنه بالزيت وتحطه في المقله كيما الملاوي تاع تونس. شنو انا راح ندير المسمن دوكاتيك. مي كيفاش نديرو شفت ديري هكا كبير سي كوا ما فهمتش. عمري ما درت المسمن في حياتي. نعمل انا وحده لا ما تعملش وحده لازم تخليني وحدي. البس طبليه ساعه تفصل حوايجك. يلا سي كوا ولا غير مسمن كمان الغرفه تاع الحاجب. ما وقتك باش تكلي نوش شعري مليح باسكو الحكايه فيها سيريو. قريت التليفون ملاوي هو مايسه ملاوي كيما نتاع تونس. واش هادو قالت لك اختي لازم تخليه يريح. الله ريح قول له عنده ساعه وهو يريح. قالت لك لازم ديرو في الزيت وتقرصو. ايه انت لازمك تديري في الزيت وتقرصي. كاش نعطي دير مسمن سرين مسمن درت محاجب من مسمن هكا وحده نو بون سي بريس لا ميم شوز بريسك لا ميم شوز. مي بصح ما فهمتش واحد هل انتم واجدون؟ اننا واجدون. هل انتم جاهزون للبحر وللتقاص؟ أيوني سادتي اليوم معكم رميسة العلاطة اللي عمرها في حياتها درت لبس من لا الحاجب لا هم يحزنون. سوف تعمل وتعجن وتقرص وتزيد. دونك بصح لازم يكون رقيق. رقيق خشيني يا اختي انا ما يهمنيش. تو دوموند ماشي من بعد كي تلحقي لا تشرب يزيد يتشرب تعيشي. يا بنتي مفيد ناكله هو هذا دنيا. بونسوار نسرين à chaque fois j'envoie un message vous ne répondez jamais ولا غير جو ريبون ماكسيموم. مسكينه نسرين شوفوا الحق انا نقول لكم دي فوا نحجز نسرين تجاوب ولا غير انا نتجاوب سافا. جيب صحفه حط فيها الزيت باش ما تتعبش تاخذ صب دابا خاطر فهمت شكون يصب حاجه بول صب فيه الزيت. ومعاناتي مع وجدي المجري تستمر. أعدي عند راسي أدغوز ولا أغوش ويعطيني في النظام. واش رايكم؟ أواني سيدي كتحكموا صحفة كيما هاد الشيء هدايا. داير شوية خدمات. نينا معنات. خدمات أغروم. ماشي أغروم. أغروم تونس. أغروم تونس لا ماشي تونس أغروم الجزائر. أغروم مسمن أغروم المحاجب. هذيك خدمات غير من قبل. خدمة غير من قبل. تخلط الزيت مع زيت زيتون زوز تخلطهم مع بعض. دونك فريمون سي سا واش دير على بالك راهو دار لك توب شيف داخل قال لك يدي انتو على بالكمش المعاناة اللي نعيش فيها. وريهم قداش حطيت الزيت. ندير بيزنس. حطيت زيت شوية قالت لي شوية ها متقدروش تشوفوها بس نسرين نعاونها راهي مسكينة ما تعرفش نسرين دير شنو
لا مي هاد الخبز تاكلو فيه ولا وجدتو لي صوص ولا كيفاش ما فهمتش. بلاش اون صوص مسمن واش ديك مسمن. اما لا شوفي دوك نوري لك. شوفوا كاين وحده في الصباح وهي تقولنا لافتينا كانوا في شعرك يا ودي شعرنا نقي كنت فينا مقمع ليدك يا ميسي شعرنا نورمال نبداو اواني سادتي سنمر. ما خليتونيش نسيق الكوزينه سامحيني. نخلطوا اواني سادتي في هذا الشكل. نغسلوا يدينا. ما تلعبش ما تحبوش بالخبز. نغسلوا يدينا بالزيت. نغسل الزروديه. العب بالزيت وما تمشي. بعد عليك هذا نفرغ عليك الكون. مش لازم طيبها الكل عملنا خبزتين كهم. نعم طيبها الكل. لا والله برشا تغسل. تغسلش نسمن. ولي نقعدو نزيتو فيها لابات. نقص ليها دابور من عندك. قسميها شنو هو الزيت؟ قسميها. قسمي الخبزة قد شنو؟ شوفي هكذا شوفي. Prends la pâte comme si هكذا. Non, je te montre. دقيقة برك. زعما هذه هي لاباط هكا. شوفي. هذه هي لاباط. ديري هكذا دوكا هكا. هكا برك نحيها بلي دو طب عندك وحده encore une fois تاك حتى وين تشوغا. فهمت يعني ماشي العين tu le mets sur la table. لا ماشي هكا. انا زعما تخرجي من التليفون ضربني بزوج تخاليط تختشيني الزروديه. نندبح لونا. شوفوا البنات اللي كسرت لي يدين تعلموا هاد اللايف اليوم ماشي كل يوم. اي روح كان معليش. وموت تبهدل انا وحدي ماشي نتيا. ياكم بعد ياك هذاك اللي يديروا هكا كاري. ايوا هذاك لا خلاص راكي في المستوى. راني في الطريق الصحيح. ولازم تخليه غيرمون لازم تخليه اون بلوس هذيك لاباط هذوك اللي قرصتيهم تخليهم يرتاحوا شويه ومن بعد تبداي ديريهم بالزيت. رومي شوف ماما واش راكي. اختي قالت لي كنت واش كديري تتبرى منك. خلاص ان شاء الله ما تكونش تشوف اللايف تاعي. معليش نتعلم. اي لغه هي؟ حدا يقول لي يا حبيبتي هي اللغه الجزائريه يا حبيبه قلبي. انتم ما بتفهموش علينا بس احنا بنفهم عليكم كل اللغات. احنا نفهموا كلش. مسمن مغربي نضربوا تعيشوا دوك هذيك شنو مسمن مغربي تونسي ما خلينا القفطان ما خلينا الصحراء كاع حاجه الوقت اللي نضر المسمن. واش رايكم؟ والله ما راهيش في المستوى. علاش تقولوا لي هكاك؟ رومي بالعقل بدلتينا. تخي درول مريم. هذاك المسمن راهو يقول كوا عتقوني نسرين باينه في حلا تاع دار. نسرين بقولك ما عندك سي جوست افيك لو طون سينون جيتي با كوم سا. على بالكم علاش؟ باسكو انايا راجلي يجي يوقف لي عند راسي كنت طيب. كيفاش؟ باسكو انا راجلي يجي يوقف لي عند راسي كي نكون طيب. الواحد لازم وحده يتعلم. ناس tu es adorable merci. j'adore زرودية بنينه وصحيه. بصح هذا البروبليم سي كيفاش يتفتح باسكو راهو يتغلق. ماشي حبيبتي عرفتيني ما تاكلش. شان هكا prendre de l'aide. Tu le laisses sur le plan de travail. ونحلو ماشي هكا بيدك هكا. فهمت. عاود يطلق. بدله. راني لاباط تاعك ماهيش مليحه مثل. لا كان جي انا تدوري مليحه لاباس عليها. امشي فوالا كوم سا كملي هكذاك ومن بعد ديري هكذا وكاو سي سا جبديها بيديك بشويه قسما بالله غير شوينغون.
سي انكور ميو. دونك سا فو دير السميت تاعك مليح. صافي دير واش ما عرفتش يدير لاباط ما شتي. سي بور سا هرب وقال لك ديريه. خليه يرتاح باش نتيا تاخدي الشيعة. سي با ان سي ديغولاس تاع وجهك ديغولاس. هذا سي دو زديت سي دو العجين. والله بون خليهم يريحوا اكزاكتومون. ريالمون لازم نخليهم شويه يريحوا. لا بروشين فوا ما وقتاش ناكلو. فوالا لا هكذا سي بون. يا خا ما نهزوش. لازم تجي هكا كبيره. كيفاش من بعد تي فا ديكاري؟ انا ما حبيتش. هكا ديريها بالعقل. ما تهزيهاش. ما حبيتش نفتح ما حبيتش. ديريها هكذا ماشي جبدي شويه هكا. ميم سي اوبو هكا بشويه تجبد. جبدي اوكي ما تخافيش. جبدي انكور زيدي هكذاك. فوالا مي ماشي بطفاريك. هي خلاص فهمتك. ديري هكذا. شوفي حلي لاباط وديري هكا. حلي لاباط تو في سا. انا ما ميغ هكا اللي نشوفهم تري دوسمون. مي ما تنقريهاش بالعنف. هذاك سيليفي تاع القارص اللي كليتيه. خلاص قلبي ولا حاش. يا والله تحلت شويه. Tu vois, elle va devenir très fine. هكا باش كي ترجعي ما تجيش من بعد مطلوع.